ما يقال في سجود السهو يقال في سجود السهو كما يقال في أي سجود. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. إلا أن الإمام الشافعي رحمه الله كان يستحب أن يقول سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا تأولا للآية الكريمة. كتاب فقه السنة كتاب طيب.